ال AI دابا مزيان مزيان. اختي انا ما بقيت دابا واعر، دابا كنسمعوك. صافي مزيان. فيصل كتسمعني؟ هي كنسمعك. شوفوا انا دابا مخدمه ال AI، كنهضر بالدارجه، كنحاول نهضر بالدارجة المغربية. واش بصح هي الزوينة يا الغزالة خدمتي ال AI؟ فيصل تيتيز مع راساتو، عرفتي فيصل تيتيز عجبتيني فيصل. ياك مقبولة، حتى هذه مقبولة تبارك الله. ياك مقبولة. الصورة صاحبتي عشيرتي. سو راه سو هي شربي. وامان شحال هادي؟ هي سو محسن غادي معاه في الخط. هادي غتسرقوا علينا. راه مغربية عجباتو. خويا فيصل ماشي زعما ديالها تبارك الله. خويا فيصل قبيلة كنتي كتقول لي دير داك الوصفة ديال التبييض، سولهم اخويا شوف هما البيوضيه كيفاش. الروز عرفتي حنا لا ويلي حنا ما عندناش مع داك الروز، حنا كنمشيو للزنقه ياك، كنمشيو للزنقه كتعرف داك سرق الزيت، كتعرف داك سرق الزيت اللي كيبقى يدير في الليل، كنشدو داك حاجة داك كاكا ديالو كاكا وكنطلعوها لوجهنا باش كنبياضو. راه قلتها لهم حتى انا هذيك اللي كنديروا لوجهنا، عرفتي هذيك راه كتبيض. دابا نتوما في المغرب عندكم داك سرق الزيت اللي كيطير، وسيروا عصروه وخرجوا الكاكا ديالو وطلعوا، عرفتي هكا ديما كيسولوني كنقول لهم ديال الجمل، كاكا ديال الجمل كتسولوا ليا ويلي كاكا ديال الجمل، عرفتي راه ما تبقاوش تبانوا توليو بايضين هكا. على ما كيشربوه يشربوه كيحيد الامراض قال لك. ها هو شوف كيحيد الامراض. هاد دليل فيصل خويا، راه الامراض كاملة يلاه تجمعات ماشي تحيدات. خويا فيصل سولهم اخويا على الوصفة، راه بحال البنت قبل ما يتسالى ال AI راه دايرة غير التعبئه، راه شوية غيتسالى غتولي تضرب الكورية. سول على الوصفة. لا راه سو ما عندهاش ال AI، انا اللي مخلصة بزبلت الفلوس ما كتعرفش هي تقراه. سولني انا، سولني انا. ما عرفاش ما كنتش تقوليها ليها. نقدر نسول الا بغيتي نسول عادي ماشي مشكل. 모르겠고 가이죠. 고맙습니다. 손님 너무 감사해요. يا فكرتني في ديك المسلسلات ديال دوزيم اللي تيو 고마워요. 너무 감사합니다 손님. 감사합니다. 네 즐방하세요. 네 즐방하세요. 감사합니다. 네, 감사합니다. صافي غتمشي. صافي مشات صيفطناها، صافي مشات صيفطناها. مع السلامة حبيبي. محسن دابا صافي، واش محسن واش نقول الحقيقة ولا صافي نجلس؟ إن حقيقة اختي شنو عندك ما تقولي؟ حتى هو راه عنده الحقائق ديالو مخليها ما غيقولها حتى واحد. إن حقيقة ولا راه ما بغيتش نبقى نكذب على بنادم، انا راه ماشي كوريه صاحبي. مالكم ما كبستي ليا vrai؟ ويلي محسن ما عقلتيش عليا. oui فيصل راه والله ما كوريه البنت، قالت لك مغربية راه ما كاين لا. انا مغربية. البنات قالوا لي راه مغربية من الاول. راه مشاو عندو ديك اللي بغيت لهم البواسر في اللي يدير، راه مشاو عندو قالوا لي راه مغربية. ولكن علاش فيصل انا كنقول لك اصاحبي الحقيقة كاملة، انت باغي تجي عندك قالوا نقول لي انا ما كيهضرش معايا. وانت اخويا راه هذه مغربية ديالنا، راه انت اللي مسطيتي سو بقيتي كتقول سوسو يا حباسو. بان لي البيوضيه صاحبي، بان لي البيوضيه وكتهضر بهاد الكولورات وبهاد الامور راه ما فهمت والو اصاحبي. الله وفخبارك انا ومحسن، وفخبارك انا ومحسن راه مدايرين follow لبعضياتنا ودايرين ال live مع بعضياتنا شحال هادي. خويتي هذا راه لا ولكن راه vraiment vraiment والله الا عرفتي راه شحال ضحك. نضحك يا حبيبتي وفوجي. والله الا شحال. شوف انا عايشه في كوريا الجنوبية، جيبوا شي واحد مغربي وشوفوا الناس اللي عندي. علاش ضحكتي فاش؟ لا شحال ضحكت زعما حاولت. عندك شي كتاب ياك؟ عندي كتاب كنعلم اللغة الكورية. oui اللي باغي يتعلم اللغة الكورية كيدخل ال profil ديالو كياخذ الكتاب تعليم اللغة الكورية. شحال ديال الكتاب اختي في الثمن؟ ولكن سبحان الله ما ديرش وقع ما كاملاش 150 درهم الكتاب. خويا فيصل غير 150 درهم باغي كتاب تستافد تقرا الكورية انت. سمعتيني يا فيصل؟ ان شاء الله عليك. شكرا بدر. لا بغيتو تجيبوا شي واحد تقولبوه جيبوه، الا ما كنتوش غتجيبوا شي واحد. لا حيدوا الجولة، حيدوا الجولة باش نشوف انا واحد الفقيرة صاحبي كنعرفو يطلع معنا هنا. صافي ولكن شوفوا الناس اللي عندنا، شوفوا خليونا نضحكوا بلا ما تمشيو تقولوا راه مغربية. انتم خليونا او واحد دقيقة دوز دقيقة، الا بغيتو تهضروا ديك الساعة هضروا، خلونا نضحكوا. صافي والكروسه دابا تكون ان شاء الله. خلونا نضحكوا guys okay. خديتو تبارك الله عليك. oh my God متنبي. شكرا. قول له عاوني مسكين في الكروسه اللي كتغوت. مالك مع فيصل. مالك فيصل اخويا غادي في هذه الحالة المراة.